بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من ويتجنبها الأشقى الذي يصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم.